لا تدعني أكرهك يا عماه، نشدك الله لا تدعني أكرهك، فأني مسرف في الكراهية إسرافي في المحبة. رجل وفى بذمته ووصل رحمه، حملهم في البر والبحر ليكونوا معه وفي حماه. كانوا خائفين فأمنهم الخوف، مرت عليهم سنون شداد فأطعمهم من جوع، فما حقه عليهم؟ ربما إذا رآني تذكر عهدي القديم معه. فلئن أحيان الله حتى أملك لأبتشن بهم بطشة يذكرها الناس. نحن الآن في العراق، وليس بيننا وبين الكوفة إلا أن نخوض الفرات، عندها يتحقق الوعد وتقوم دولتنا.